بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ رواد قناة ديزاين جوب وموقع ديزاين جوب انفو. إن شاء الله تكونوا لاباس وبصحة وعافية إن شاء الله. كالعادة إن شاء الله فيديو جديد وعروض عمل جديدة في عدة ولايات. أبقوا معنا للآخر. نروح مباشرة نبدأ مع العروض العمل اللي حطيناها. قالوا لنا على البويرة، كاين في التعليقات شفت البويرة، وبالمناسبة التعليقات راكم نقراها أول بأول ونحط النوطي بكل الولايات اللي تحطوها في التعليقات راني نكتبها، وبربي إن شاء الله تابعونا برك الفيديوهات الجايين. نحطو لكم عروض العمل اللي نلقاوها، وحطوا لنا راكم ماذا بكم تحطوا ثاني المؤهلات تاعكم باش إذا كان لقيت عروض عمل تتوافق مع المؤهلات نحطها هي أحسن وأفضل باش تستفادوا. وفي نفس الوقت نحط هذاك كيما نقولو حنايا العرض العمل الأساسي الذي نحطوه هنا هكا يكون على حساب المؤهل اللي يحطو الشخص صاحب اللي يحط في الولاية. ومن التحت كيما هكا نحط عروض عمل بشكل مختصر، بالك بربي إن شاء الله يزيدو يستفادو فيها مشاهدين آخرين. كيما اليوم قالوا لي البويرة، لقيت المصادر اللي جبتها لعروض العمل تاع البويرة راني جبتها، هي لأن وظائف شاغرة في شركة سي بي سي ام فارما. هذه شركة في البويرة اسمها سي بي سي ام فارما، هي من التسمية صحة والله أعلم، تبان تاع شركة أدوية، والله بيع الأدوية والصيدلة. هذه الشركة أعلنت عن رغبتها في توظيف 10 عمال دي زوفري دو كونديسيون في إطار عقود ما قبل الشغل كلاسيكية بعقد محدد المدة صيدلي. حاب نوه برك قلت لكم من قبل عروض العمل في القطاع الخاص. هي عروض العمل في القطاع الخاص ترفع عليها التجميد، لكن لحد الآن مازال ما كانش عروض عمل جديدة، يعني اللي كاينة بكل راهي قديمة ما تكون حطها ما تستفادوش منها، يروحو يقولك مخلصنا التسجيلات. بربي إن شاء الله صبروا معنا برك يحطوا عروض عمل جديدة في القطاع العام، بربي إن شاء الله نجيبو لكم هذه العروض تاع القطاع العام في أي ولاية نلقاها، أي ولاية في أي ولاية في أي جهة، في الوسط في الغرب في الشرق في الجنوب، بربي إن شاء الله كي يحطولنا نحطوها. إذن هاد الشركة تحتاج عمال. كيما العادة كيما عودتكم في صندوق الوصف تلقاو تهبطو تحت الفيديو. بالمناسبة كي تهبطو تحت الفيديو كاين زر أحمر تكاو عليه باش تابونيو معنا توليو تشتركوا في القناة، الجديد معنا يشترك في القناة ويعطينا لايك، شجعونا بلايكاتكم شجعونا بلايكات، واكتبوا تعليقاتكم الولايات اللي تحبوا تشوفوا فيها عروض عمل اللي تسكن فيها، ولا أي ولاية تحب تشوف فيها عرض عمل حط المؤهلات تاعك إن أحببت. لايكاتكم راني نستناو في لايكاتكم، اللي مازال ما دارش لايك يحط لنا لايك باش تشجعونا وعلى الاستمرار. وهذه هي هنايا فيما يخص لابليكاسيون اللي درناها على هذا الموقع تلقاها في جوجل بلاي ستور، كاين تحت في صندوق الوصف بعد قبل ما تجيو لهاد الصفحة كاين رابط سميتو لكم تطبيق مدونة التوظيف والعمل، تكاو على هذاك الرابط يديكم لجوجل بلاي ستور، موقع موثوق ودرجة كبيرة تابع لشركة جوجل. تبدو تنستاليو منو لابليكاسيون تاع هاد المدونة هادي الأشخاص اللي عندهم أندرويد، الهواتف تاع أندرويد كيما جالاكسي أندرويد كيما سامسونج ولا سامسونج أوبو هواوي كوندور، هادو هماش معروفين في الجزائر. إذن في صندوق الوصف دائما تلقاو البويرة زوج نقطات رابط يجيبكم لهاد الصفحة
قراوه مليح، لأن يكون نقرا هذا الكلام نطول عليكم في الفيديو وتملوا منه. نعطيكم برك المعلومات الأساسية: عنوان الشركة في الخضارية ولاية البويرة الجزائر، الوكالة اللي حطت فيها الشركة هذا العرض، وكالة محلية التشغيل الخضارية. هذه المعلومات كيفية الاتصال بالوكالة المحلية للتشغيل الخضارية. اللي يعرف الشركة يديرو مباشرة بالسي في تاعو يحطو قادر يقبلوه، ولا يفوت على الوكالة المحلية تاع الخضارية، يهز البيلتان تاعو يتوجه للشركة. عرض العمل تحط فيه بدء في 24/8 يعني أوت 2020. درنا لكم زر هنايا انضم إلينا، وكاين حتى رابط في صندوق روس كيتكاو عليه تما نفس الصفحة اللي تكاو عليها على هذا الزر. كيتكاو تما تلقى صفحة فيها زر أحمر كي تاع اليوتيوب، تكاو عليه توليو تشاركوا في هذا الموقع، وبربي إن شاء الله تستفادوا منه. هذه عروض عمل كما عودتكم بشكل مختصر. كاين شركة اسمها شركة المراقبة التقنية باديس الخضر، طالبة حلت منصب عمل واحد متمثل في عون أمن أجون سيكوريتي. المقر العمل في برج أخريس ولاية البويرة الجزائر. الخبرة طالبين سنة. نوع العقد كونترا ديوري ديتيرميني، عقد محدد المدة CDD. الوكالة المحلية للتشغيل برج أخريس. تاريخ عرض العمل في 24 أوت 2020. كاين شركة أخرى اسمها لا ريلاف طراو، حلت زوج مناصب عمل متمثلين في سودر لحام لي سودر. مقر العمل بويرة ولاية البويرة الجزائر. الخبرة غير محددة، عقد CDD. الوكالة المحلية للتشغيل البويرة. تاريخ عرض العمل في 23 أوت 2020. عروض العمل مازالت ما خلصتش. كاين شركة أخرى نفسها بعد اسمها لا ريلاف طرابو، حلت منصب عمل واحد آخر متمثل في مصمم بناء. مقر العمل كما قلنا لكم في البويرة ولاية البويرة الجزائر. نلقاو المعلومات هذه عند الوكالة المحلية للتشغيل تاع البويرة. العقد نفس العقد CDD، عقد محدد المدة. الخبرة غير مطلوبة. تاريخ عرض العمل في 24 أوت 2020. إذا هادو هما بربي إن شاء الله تكونوا استفدتوا من عروض العمل تاع ولاية البويرة. نروحو قسنطينة. قسنطينة. إعلان جديد توظيف عون إداري في الاتحاد الجهوي التعاوني للحبوب والخضار الجافة للشرق ولاية قسنطينة. طالبين أجون أدمنستراتيف عون إداري. نوع عقد CDD. في صندوق الوسط ديال قسنطينة عون إداري. جيبوا لهاد الصفحة وشوفوها وشوفوا في راحتكم. أنا نعطيكم المعلومات الأساسية. مثلا مقر العمل في حي بومرزوق قسنطينة ولاية قسنطينة الجزائر. الوكالة اللي تحط فيها عرض العمل هي تاع سيدي مبروك. هذه كيفية الاتصال بالوكالة. اللي يعرف الشركة يروح لحي سيدي مبروك حي بومرزوق، يروح مباشرة مع السيرة الذاتية تاعو قادر يقبلوه. العرض العمل تحط في 25 أوت 2020 في يعني الثلاثاء. هنايا مكانش عروض العمل. نفس المدينة قسنطينة في صال مودرنات تحتاج نظافين أوفري دو نيتواياج 20 عامل. هذه كيفية يعني عام. مقر العمل في الحامة بوزيين ولاية الجزائر ولاية قسنطينة الجزائر. الوكالة المحلية للتشغيل الحامة بوزيان. هذه كيفية الاتصال بهم. عرض العمل تحط في 24 أوت 2020. كاين شركة واحدة أخرى اسمها سار ليميسات نات. 20 حتى طالبة 20 عامل نظافة.
الخبرة غير محددة. حمى بوزيان، مقر العمل حمى بوزيان، ولاية قاسنطينة الجزائر. نوع العقد CDD. الوكالة المحلية للتشغيل حمى بوزيان. تاريخ عرض العمل في 24 أوت 2020. إن شاء الله تستفادوا منها. نروحوا لولاية عين دفلة. طلبوا منا عين دفلة. عين دفلة كاين هذه الشركة اسمها جروبمنت مابا انسات فوتي كاريت AS. عين دفلة أعلنت عن وظيفة توظيف 5 عمال مانوفر باتيمون. إذن هذه هي اللي يحب يروح لهذه الشركة في عين دفلة. مقر تاعها في جندل، ولاية عين دفلة الجزائر. الوكالة المحلية للتشغيل اللي تحط فيها هذا العرض العمل في 5 مليون. عرض العمل يتحط في 25 أوت 2020. هذه عروض العمل الأخرى في عروض العمل الأخرى في ولاية عين دفلة. نفس الشركة جروبمنت مابا هذه إنسات طالبة طباخ. مقر العمل جندل، ولاية عين دفلة الجزائر. عقد العمل CDD 5 مليون. وكالة محلية تشغيل 5 مليون. تاريخ عرض العمل 25 أوت 2020. نفس الشركة طالبة عامل توبوغراف. توبوغراف. مقر العمل في جندل، ولاية عين دفلة الجزائر. نوع العقد CDD. وكالة محلية تشغيل 5 مليون. تاريخ عرض العمل في 25 أوت 2020. نفس الشركة طالبة أيضا عون أمن أجون سيكوريتي. الخبرة غير محددة. العقد CDD. الوكالة المحلية للتشغيل 5 مليون. تاريخ عرض العمل 25 أوت 2020. نفس الشركة زوج حراس. هذه هنايا غلطة. جندل، ولاية عين دفلة وليس قاسنطينة. ونفس الشركة بعد طالبة 5 فام دو ميناج، عاملات نظافة. ونفس المعلومات 5 مليون CDD غير محددة. مقر العمل في عين دفلة جندل عين دفلة. تاريخ عرض العمل 25 أوت 2020. نوليو لولاية قاسنطينة. اليوم في 26 أوت 2020 كاين شركة رائجة في الأدوية تسمى سارمامي بروكو فارم. طالبة أمن مستودع مغازيني. نلقاو في صندوق الوصف دائما لهاد الولاية. دائما الولاية زوج تعطو قدامها رابط يجيبكم لهاد الصفحة تاع عرض العمل. شوفوه مليح. نعطيكم المعلومات الأساسية. مقر العمل في المنطقة الصناعية الرمال قاسنطينة، ولاية قاسنطينة. هذه دوك نصحح المعلومة هذه كي تجيو ليها تلقاوها صحيحة، لأنو مقر الشركة ديال مامي فارم ماهوش في المنطقة الصناعية. لذلك عذرا، وربي إن شاء الله يصحح هذه المعلومة. الوكالة المحلية لتشغيل الخروب، لأنو كون جاتي قاسنطينة يتحط في الوكالة المحلية تاع قاسنطينة ليس الخروب. هاد الشركة الله أعلم تقع في طريق الخروب. المهم في الخروب، الوكالة المحلية تاع الخروب نلقاو هاد الشركة اللي يحب يروح للعلام تاع الخروب يستفسر عليها. عرض العمل في 26 أوت 2020. إذن هذه عروض العمل تاع هذا اليوم. اللي يحب ينضم معنا لمدونة بريد المدونة يحط الإيميل تاعو هنايا ويدير يشترك. لازم تأكدوا الطلب تاعكم هنايا كي تبعتوا هذا تولي يجيوكم العروض العمل في الإيميل تاعكم. ولا تحبوا ثاني تكاو على هذا اتصل بنا، تجيكم صفحة تكتب فيها الإيميل تاعك والرسالة تاعك واش تحتاج، ودير إرسال. بربي إن شاء الله توصلنا الرسالة تاعكم ونقراوها ونردوا عليكم بإذن الله. إذن هذه هي. أبونيو معنا، لايكاتكم، تعليقاتكم
تحفيزاتكم باللايكات، لايكات، سجلوا لنا الفيديو تاعنا باللايكات باش نستمر في العطاء، وعطيونا الولاية تاعكم باش تستفادوا من عروض العمل، ماشي تفرجوا هكاك وتروحوا بلا فائدة. أنا ماذا بيا تستفادوا وتلقاو عروض العمل عن طريق هذه القناة وعن طريق هذا الموقع هذا. ربي إن شاء الله يستفادوا منه، ماشي تضيعوا فيه. اللي يحب يشترك معنا في الصفحة ينضم إلى أزيد من 30,000 عضو في الصفحة تاعنا في فيسبوك، مرحبا به. حط لكم الرابط تحت الفيديو. تلقاو صفحة تاع فيسبوك، صفحة الفيسبوك مدونة توظيف العمل، يجيبكم الرابط، يجيبكم هذه الصفحة، ديروا جيم، تبعونا عبر الفيسبوك اللي يحب فيسبوك. ثاني عندنا باج في الانستغرام، تبعونا عبر الانستغرام. وهذه هي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.